والله نحن تعبونا، فهمت كيف، على الاخر. حتى terrain كوروا فيها كوخز العباد، البلدية ترمي فيه العباد الزبلة، كل شيء، ما عندنا حد شيء يعني. نحبوا نلعب ونحبوا نشيخ ونحبوا نتفردوا. واحد ولا طموحه يخرج من البلاد. لازم يقدونا terrain لهنا، ديما نقدو نحن وننظفوها. واحد كلمنا برشا مرات البلدية وكل شيء باش وصححوا كل عام ورقة، واحد يكتب لنا مطلب على terrain، صححوا واحد واحد واحد، ما حبوش يقدونا، ما عندنا حد شيء في الحوم. حتى كي يجوش ينظفوها لازم بالروح باش يجوا بالسيف، ما يحبوش. ما من الحومة هذه ما عنديش اسم في الجبل، حد شيء، ما عندنا حد شيء. حتى terrain كوروا فيها كوخز العباد، البلدية ترمي فيه العباد الزبلة، كل شيء، ما عندنا حد شيء لهنا. عندنا كل شيء قبة الهواء نطلعوا لها قبة الهواء لهنا في بالفيديو نقعدوا نتفرهدوا شوية كهاو، وعندنا زي ترامبولين ساعة ساعة في الليل نلعبوا كهاو. فما كليب، فما كل شيء، وفما زاد نلعبوا ساعة ساعة لهنا في الكياس وكل شيء. العباد ما عندنا حد شيء. يلزمكم تتلهوا بينا شوية، نحن رانا هبهب كي ذل وسخ وجرابة والناموس والدنيا الكل، واحنا ذر في وسطهم روعيب. علاش مستمية تونس العاصمة؟ علاش مستمية؟ مستمية على نظافة، مستمية على كل شيء، والضوء والماء. زاد أنا مرأة نعيش وحدي، تجيني فاتورة ملسة. نحن نمشوا نهار الانتخابات، نمشوا للوحدة للمكتب، نمشي ننتخب ونروح وندري يعني. هاي باش تنظاف، باش تلهوا بينا نحن الكبار اللي مشينا، اللي يلزمهم يهزونا شوية، ينقذونا شوية. ونعرف عليه اخوتي هم يجيبوا يكدسوا، حتى من اخر الدنيا يجيبوا يكدسوا، ما ثماش مراقبة. حتى من اخر الدنيا في الليل يجيبوا يحطوا يصبوا، ما ثماش بلدية، ما لا تجينا بلدية، لا تجينا بلدية ولا تجينا رئيس. خويا هنا مشاكلنا بطالة، تشوف ولاد صغار كان نقرا ولا نخدموا، فماش تمشي تخدم يقول لك باهي نكلمك ما يكلموكش. قاعد في الحومة، تقعد في الحومة كان مخدرات وشيخة وحكايات. ساعات يجي حاكم يهزك هكاكا من غير سبب، يهزك يصورك يروح بيك، وكيك العيشة تقعد ريبيلو، تعاود نفس الحكاية نفس الحكاية. قلقنا نحبوا واحد ولا طموحه يخرج من البلاد. واقع صاير في بلادنا، الشباب الكل مشي، صغار كلها مشيت بالمخدرات. 15 سنة تلقاه شاد سيجار وزطلة، يستعمل في الحراب، يستعمل في الغبرة. بلادنا مشيت سيبت فيها المخدرات بصفة غريبة. alors شنو باش تزيدك يا اخي؟ الزطلة والغبرة والحرابش، كل شيء تسيب لهنا في بلادنا. عندك الكوانين يبيعوا فيها، عندك تريميستا يبيعوا فيها، عندك لكزوميل يبيعوا فيها. الكوانين اخطر حرابش، هذيك واحد كي يشربها يخرج من عقله، واللي يعمل في حاجات اللطف، واللي يسوق surtout يبدا يضرب في روحه، ساعات يوصل يضرب روحه. والله لما تتخادم. انا واحده من الناس نمشي نجيب دواء لخويا من رازي، عندي خويا الصغير مريض، مثال دواء قاعدين يخرجوا فيه للمراوجين، ونحن المواطنين نمشي باش ناخذوا دواء ما يعطوناش دواء، يبعثونا لل pharmacie. تتهز فلوس بال4 ملايين بال5 ملايين ويتعاملوا مع الطبة. بلادنا راهي مسيبة أختي، كل إنسان يخدم حر على روحه، عبارة ما فيهاش رئيس يحكم. أنا نقولها جهار والله، نمشي ساعات باش ناخذ خويا دواء يقول لي برا نمشي نشري من pharmacie وقت اللي هو عنده. فهمتني؟ يعطوا المروجين. هاي بلادنا كيفاش ماشيه. مثال فمك اللوبيا، عندك اللوبيا اللي نجيب فيها انا لخويا يشربها، لوبيا اسمها اللوبيا اللي هي الارطاء، هذيك الكعبه ب2000 فرنك في المتناول معلمه. كي يبيع الكعبه ب2000 بطال، هما لقاو خدم. تقول لي بطاله، كان موظفين الصحاح قاعدين يخدموا فيها البلاد. زطلة ب5 ب10 ب50 ب100، كل واحد شنو يحب الكمية اللي يشريها باش يستعملها. خلي عاد اللطف الله ما عافينا. سوبيتكس غالية زاده. مثال اي موجود، كل شيء موجود partout. قلت لك تونس كل فيها راهو حي تضامن، كلها تبيع المخدرات، كلهم ساكن مشاو في داهية. الكرا اللي 240 ألف. لا ماء وحدي والضوء وحدي والمونجالة ندخلها وحدي والضوء ندخل المونجالة وحدي. وبالنسبة لل centre commercial قالوا لنا يلزم مونجالة والماء comptant، معناها 600 مونجالة ومليون، مليون و600، وباش ندخلوا لغاديك يعني. ولاني كري أنا ب 36 ألف، فيه ماء وفيه ضوء. فما حومة معروفة 4 كعبات نعرفوهم، وقت اللي تجي طل من غادي نعرفوها بقداش باش تشري هذيك ب4 فرنك. الجماعة نتاع الهجاج والبلدية والجماعة ال retraite هذوما اللي موجودين هنا. العباد حالتها مرثة، ما عندهمش فلوس. خلصنا طيسونا لهنا، لا روقرات ولا روقارة ما فماش. في الشتاء نغرقوا لهنا، نغرقوا بطالة ما نخدموش. فما والله نحن تعبونا، فهمت كيف؟ على الاخر تعبونا باش ندي عليهم في العواشر في رمضان، الله يتعبهم وكا. نحن من الكورونا ونحن نعاني والتو كنا محصورين غاديكا، معناها لا تشوفي فوضى لا تشوفي وسخ لا تشوفي حد شيء، فهمت كيف؟ خلونا باش نهيئوا ال marché ونرجلوه وكل شيء. عندنا تو تصور انت عامين كورونا وعامين ونص marché، 5 سنين تعبنا على الاخر اكثر ما تصور. قالونا باش نهيئوه وننظفوه باش نردوه عباره في كارفور ولا شامبيون، فهمت؟ وصلنا قابلنا حتى شيخة المدينة، فهمت كيف؟ وقالت لنا فهمت كيف وقته 6 شهور وفيسع فيسع. تو عندنا عامين ونص بالمرتاح وعامين كورونا ونحن زواولة عايش خدامين حزام نقولوا نحن بلغتنا نحن، فهمت؟ والله العظيم تعبونا والشكوى لربي. والله عبارة واحد يقعد في واحدة بالماخذة، راني باش نجي نخدمك اصبر، جاتني mandat اصبر، هو هكاك يقعدوا فينا. تو ما عملوا فيه حتى شيء. امشي شوف الحاله تشوف كيفاه. نقلونا للستاد زاد اتعت عباره حطونا في جبانه، فهمت؟ نقلونا من الستاد واحد المكتب هذاك كان الستاد محلاه يكوروا فيه في رمضان وكل شيء هلكوا. والله ما قالوا تابعين ال marché، وقتي باش نحطوكم هنا وقتي نتاع 6 شهيرات وكل شيء. وبعدها حاولونا الكياس نبيبوا على الكار ونبيبوا على التاكسي وهي ماشيه.